عسلامة، مرحبا بكم. كما وعدناكم، كل يوم باش يكون معنا entrepreneur جديد جايب solution جديدة وتكنولوجيا جديدة. فرحان ياسر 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 اللي بحذايا اليوم مهدي برمضان باش يحكي لنا على ال startup نتاعو، باش يحكي لنا على l'idée كيف جاتو déjà، وباش نعملوا démo. وانا متاكد 99% من العباد اللي تبع فيا عندها besoin كبير الحكاية هذه، surtout اللي هي باش تحل المشكلة نتاع ال parking une fois pour toutes. والحكاية هذه راهو يا جماعه، قد ما احنا نستعملوها قد ما تولي متعمة أكثر عند الناس الكل، وقد ما تولي البلديات ويوليوا الشركات معناها الخاصة يستعملوا فيها، قد ما حياتك أنت تسهل. وذيك علاش احنا يلزمنا ندعموا التكنولوجيا وندعموا les solutions من النوع هذايا. وذيك علاش اليوم بحذنا سي مهدي باش يحكي لنا على روحه ساعة وعلى l'idée هذه كيفاش جاتو، كيفاش بدات، وين خلطت. Donc مهدي برمضان، ingénieur télécom انا de formation، donc خديت ديبلومي من 2008. خدمت مهدي، راهو معداتي على قدها، عندي ميكرو. نقرب، c'est bon هكا؟ نقرب شويه، ما يصيرش. Voilà، donc خدمت الاكثرية على les mises en place معناها نتاع des plateformes و des solutions معناها téléco disons. الفكره جات كيما هي فكرة تجي من ال besoin ومن المشاكل اللي نعيشوا فيهم كل يوم، معناها اللي هي نتاع stationnement. Donc خممنا كيفاش نجموا نوليو نخلصوا كيما البرا، خاطر ماناش باش نعاودوا نخترعوا حاجة جديده، معناتها كيفاش نجموا نخلصوا stationnement نتاعنا بالتليفون. اللي هي مشكلة اليوم الناس الكل، وكيما تشوفوا مشكلة الشنقيل. قداش عندك من جاتك الفكرة هذه؟ من 2022. 2022، c'est bien. وحدك بديت فيها ولا معك شكون؟ لا، معايا équipe. مرحبا مرحبا، يعطيكم الصحة. équipe كاملة، donc نخدموا équipe كاملة. بديت من 2022، بدينا بال POC، صبينا في شو اسمه في ال label startup، ما قبلوناش، et tant mieux، على خاطر ال POC ما مشاش كيما معناتها يلزم، c'était حاجة ياسر amateur، donc خدمة amateur. Donc ça nous a permis باش ناخذوا الوقت وباش نخدموا حاجة صحيحه. عاودنا صبينا بعد 6 شهور وصبينا معناها ب application disons plus ou moins fonctionnelle. ومن 2023 خدينا label في 2023، نحن بدينا الخدمة في 2022، خدينا label في 2023، ومن 2023 لليوم، d'ailleurs اليوم normalement عندنا mise à jour باش تهبط جديده، ونحن قاعدين نحسنوا، قاعدين نكبروا. من application ولات plateforme، من plateforme ولات infra. Donc اليوم نجموا نحكيو اللي عندنا infrastructure كامل، معناتها تو بعد نزيدوا ندخلوا بال détail، mais خلينا توا في l'application. هو تو اللي يهم الناس l'application، كيفاش نجم تخلص، كيفاش يكونتروليوك، معناها le fonctionnement و est-ce que هانا باش نجيو لل application ولل démo ونتستيوها وكل شيء. Mais مهدي، كنت نجمش تعطينا هكا شو اسمها l'application، quelques statistiques عليها، وين موجوده؟ باهي، donc l'application تاعنا اسمها Parkey. Parkey، Parkey. هكا موجوده، مكتوبة لهنا déjà. جاية من Parkey. جاية من parking. Bon، مش هذا اللوجو نتاعنا، mais تشوفوا. ما يسالش. هذا juste معناتها landing page باش نفسروا فيه معناتها. Mais ال produit principal موجود في ال Android. اي، Android و iPhone. واضح. Donc اسمها Parkey، جاية من ال quai، من ال parking، من معناتها من الدارجة نتاعنا، باركيت الكرهبه، ما لقيتش وين تباركي، لقيتش وين تباركي. Donc هذا هو الاسم. خدمنا signalétique باش تكون كيما signalétique اللي موجودة كيما بلايك stop والكل. Donc ال logo نتاعنا مشى من الفكرة هذيك. Les couleurs نتاعنا كيف كيف، خاطر نخمو في ال signalétique غدوه في المادة كيفاش باش تكون الالوان نتاع المادة والكل. Donc les couleurs نتاعنا اصفر وازرق. هاي بدينا نشوفوا فيها توا. هذه l'application. هاي، donc اعطينا مهدي توا كنت نجم في l'application، انت اول ما تعمل inscription باش تجيك l'interface هذه. Exactement، هذايا توا l'écran d'accueil. نحن في l'application شنو نجموا نخلصوا؟ نجموا نخلصوا stationnement في الكيس والا stationnement في les parkings. اه باهي. Donc خدمنا disons UX UI بسيط على الاخر. وكان بالحق صعيب ياسر باش نبسطوه à ce point، على خاطر نغزروا الناس الكل، فما من العباد الكبار واحنا هابطين. C'est très important. Donc خممنا معناها plus ou moins باش تكون حاجة سهله، juste des clics معناها en 3 points. لا، انا جربتها personnellement، ياسر طياره. Donc العباد تمشي تيليشارجي Parkey، تو نحطوا ال lien نتاعها déjà في les commentaires. من بعد ما تعمل l'inscription نتاعك باش تلقى عندك يا اما انت باش تباركي في الكياس والا باش تباركي ولا في parking. Mais لهنا ça dépend les parkings اللي يبداو conventionnés معاك انت، معناها مش les parkings الكل. اليوم عندنا 3 parkings في Lac 1 باهي. En partenariat مع Wash & Go. باهي. Donc وهما معناها franchement معناتها وقفوا معنا، يعطيهم الصحه، وقاعدين نخدموا مع بعضنا تو. برافو. شركة خاصة هذه. شركة خاصه. راهو ندعيو الشركات الخاصة الكل في ال domaine نتاع ال parking انهم يدعموا ويعاونوا، راهو مش بالضرورة واحد، وحتى الشركات الحكومية و les stationnements étatiques راهو ال solution هذه تعاونهم بالباهي. parcours اخر مش وقته توا، طويل ياسر نحكيو فيه. علاش؟ بالعكس، علاش لا؟ بالعكس، راهو دور les jeunes ودور les شركات. نفسر برشا حاجات للعباد، surtout اللي فما برشا حاجات اللي معناتها surtout في القوانين. كمل لنا توا، انا باش نباركي في parking. باهي، باش ناخذ توا rapidement اسهل حاجة في les parkings اللي نخدموا معاهم معناها توا في ال lac. باش تكليكي على dans un parking، donc على التصويره نتاع dans un parking، باش يجيك l'écran هذايا، باش تلقى الليستا. اليوم عندنا trois parkings، normalement الليستا هذه تسكرولي بقدرة ربي، معناها tout dépend من le nombre de parkings جدد. انا عندنا trois parkings، شطر النهار. شطر النهار ب 2500. ب 2500، باهي. بال espèces شطر النهار ب 3000، donc بالتليفون ارخص. صحيح. Donc on a fait le choix باش معناتها نشجعوا العباد على الاقل باش يبداو يستعملوا ويبداو يفهموا comment. donc انا اخترت numéro 2. باهي، نختاروا ال parking numéro 2. انت ما تعرفوش فين باش تنزل على l'itinéraire باش يهزك. واضح، معناها انا داخل ال lac عندي l'application هذه، ما نعرفش وين باش نباركي، باش نشوف واحد من les trois parkings اقرب بلاصة اللي انا فيها. Exactement، donc تنزل l'itinéraire باش يهزك l'itinéraire. Les parkings نتاعنا، عندنا deux parkings اليوم في ال rue Lac Léman وين DLS القديمه، وعندنا parking وين les Renault. واضح. نعرفهم الزوز، يستعملوهم برشا. Surtout العباد اللي باش يمشيو لل TTN راهو تستحقوا ال parking هذايا، معناها خاطر هو ال parking الوحيد اللي بحذا ال TT. تلقاو ال signalétique. وين تجاري leasing. Exactement، en face. Voilà. Donc juste معناتها تكليكي باش تختار انا ال parking. وتنزل payer. تنزل payer. Donc انت لهنا عندك solde تشارجي. Exactement. عندك 70 دينار. اتو نوصلوا لل solde. باهي. Donc ولاو توا هاكا 67 دينار 57، donc ينقص لك من ال solde باش يخرج لك ال ticket نتاعك، عندك numéro ticket، QR code، وفيه les informations معناها. خارق العاده. تاع ال ticket. ال ticket هذايا une fois خلصت انت في ال parking، فما السيد اللي في ال parking اللي هو اليوم normalement تمشي له تعطيه espèces، يقص لك ورقه، يعطيك ticket وتمشي وحسب. نخدموا espèces. السيد هو بيدو باش عنده application اللي هو juste يسكاني لك ال QR code، تمشي على روحك. خارق العاده. Donc تتحرق ال ticket هذايا، تتقيد، c'est bon، ما عادش تنجم تقف بها معناتها في حتى بلاصة اخرى. Donc هذايا معناتها هذايا ساهل، معناتها هذايا en trois clics. واضح. معناتها تنزل parking، تنزل تختار ال parking، تنزل payer، تخلص، تمشي على روحك. واضح. توا في ال voirie، في الكيس، اللي هو انا نشوف اللي هي اكبر مشكلة اليوم في تونس هي الوقوف في الكيس. معناها ما تعرفش وين تقف و شيء اللي صاير معناها هكا يسمع، ان شاء الله يسمعوني. اقرب اقرب باش ما تتحركش برشا، واقرب، stress نتاعك نحي. معناها نزيد نقرب لك اكثر. ما تقلقش روحك، الجماعة هنا يشجعوك، ما همش جايين باش يستريسيوك. باهي، donc توا باش نوريو في الكياس اللي هو انا نشوفه le plus important في الكياس، كيفاش يصير، كيفاش باش نقف. باهي، ال version اللي عندنا لهنا version de test، donc توا نحن supposé في المرسى. نحن توا نحسبوا بيروك انت توا في المرسى. Donc نحن supposé في المرسى، باش تنزل انت باش تقف في ال voirie، باش تشوف لهنا في الخريطه، ريت les zones هذوما؟ توا لهنا عندك Jardin de Carthage وعندك هاكا. هذوما conventionnés معاك انت déjà؟ مازلنا. مازلت. مازلنا، تو نحكيو من بعد les détails. هذه ال zone نتاع المرسى الكل وهذه ال zone نتاع ال Lac 1. Les zones هذوما نهار اخر d'ailleurs باش يقعدوا هذوما، ونهار اخر وين تلقى les zones معناها تعرف اللي غاديك فما le paiement mobile، معناتها ال stationnement تنجم تخلص بالتليفون. واضح. من الاخر، donc نفاليديو ال position باش نعرفوا ال position GPS نتاعنا فين بالضبط. لهناش باش يقول لك البلاصة اللي نحن فيها معناها ما فيهاش نهج، ما فيهش stationnement، ما نجمش. Déjà هذه حاجة ياسر طياره، معناها انه انا déjà نعرف اماهو فيه في شنغال ولا ما فيش، وما فيه نجم. انا واللي تنجم تقف فيه معناتها stationnement autorisé والا stationnement interdit بالنهج. هنا ال base de données كل عندك انت. عندنا نحن هذه couche data تخدم من خارق العاده. على ال map. Donc par rapport لل position نتاعك باش يعطيك اقرب نهج تنجم تقف فيه. نقولوا par exemple باش تقف في نهج حنبعل. تكليك على نهج حنبعل. ما عادش يراو ال partage، خاطر احنا مبارتاجين كان l'application. مش مشكل. ال map باش تهز. قدامي ال map توا نرى فيها، نجم حتى نوريوها لك، صحيح، قدامي ال map، voilà. استنى، normalement هكا، voilà. Donc ال map باش تهزك، نخرجوا ل Google Maps ونعاودوا. يعرفوها. Voilà، donc une fois وصلنا. Une fois وصلنا. نرجع l'application. باش نرجعوا لل application. Voilà. نرجعوا لل application. L'application détecte اللي نحن وصلنا، باش تقعد تتبعوا فيك، تعرفك بالضبط وصلت ولا ما وصلتش. Bien arrivé، تنزل تقول لها راني وصلت، امورك واضحه، تعطيك البلاصة نتاعك، stationnement autorisé في ناش حنبعل، stationnement autorisé، c'est bon. من غير خلاص هنا؟ مازلنا ما خلصناش. اه هاي. Donc ن confirmer، نتعداو لهنا باش ناخذوا انا الكرهبة. اه، خاطر انا الكراهب نتاعي مقيدين في ال base de données. Exactement، نعم، كي تعمل compte. كي نعمل compte. كي تعمل compte، تعمل تحط فيها ال série نتاع الكرهبة، كرهبة 2، 3، 10. تنجم تزيد حتى الكرهبة بالوقت اذا كان متسلف كرهبة par exemple ولا كرهبة location ولا peu importe. Donc تختار الكرهبة وتختار الوقت. الوقت قداش باش نقعد؟ نقولوا باش تقعد ربع ساعه. باش تطلع لك 275 فرنك. نحن خذينا الساعة قسمناها. هذه من بعد فما مفاهمه مع البلديه، على خاطر اليوم فما minimum تاع ساعه، donc ما ندخلوش في les détails هذوما. نقولوا ربع ساعة باش تشري خبز، باش تشري حاجه، قضية اللي هو كسكروت اللي هو ت valider، يعطيك les détails نتاعك، وقتك من وقتاش لوقتاش باش تاقف وال prix اللي باش تخلص. تقول له payer، confirmer. C'est bon. C'est bon، خرج لك ال ticket نتاعك. برجولية برافو. تهبط من الكرهبة وتمشي على روحك، يبدا ال compteur يحسب. اه، لهنا انا قضيتي زاد تليفونك وتريقل امورك وكذا، باش ما نقعدوش نستناو توا في ربع ساعه. قبل ما يوفى الوقت باش تجيك notification. Notification الاولى، notification الثالثه، notification الثانيه، الثالثه، trois notifications يجيوك باش نقول لك est-ce que مازلت تحب تزيد تقعد والا لا. تعطلت في réunion، peu importe، معناها تنجم تخلص à distance. باش تحل l'écran، تنزل على ال notification، باش يعاود يتحل لك l'écran، باش تلقى الوقت نتاعك قاعد يمشي. ونجم نزيد نعمل prolongation. تعمل prolongation، تنزل prolonger. كنا par exemple نحن حاطين سهل، يسهل العيشة هذا. باش نزيدوا نص ساعه، حلات القعده. باش نزيدوا نص ساعه، payer، تخلص. وياخذ من ال solde نتاعي directement. من ال solde نتاعك ياخذ. هكا ولات 44 minutes، زدنا نص ساعه، ولات 44 minutes. وفي الوقت تنجم تنزل arrêter، والا كي يوفى الوقت وما زدتش عملت prolongation، تقف على روحك وتتسكر وتمشي على روحك. Donc هذا برافو مهدي، برافو. هذا ال processus نتاع الخلاص. برافو مهدي بيغ. انا الفلوس كيفاش نخلصوا؟ خاطر هذا السؤال مش برشا عباد تسال. كيفاش نخلصوا؟ نخلصوا، نجيو لهنا في ال solde، نجمو نشوفوا في l'écran الفوق في ال solde هكا عندي قداش، 66000. Donc في ال solde، الفكرة نحن تشارجي ال compte نتاعك. اي، prépayé، prépayé، نحط انا ال solde. دينار، 2000، 300. 50000، 20000، ناخذ فيهم فاتوره. ما فماش وقت معناها لل solde، نجم يقعد لك معناتها قد ما عندك ال compte محلول قد ما ال solde نتاعك موجود، اللهم انت فسخت ال compte نتاعك. وكاو، donc تحط ال montant par exemple نقولوا 10000، تنزل procéder au paiement، باش يهزك ال facilitateur de paiement. معناتها تو اليوم نخدموا مع فلوسي، juste تو نستناو في ال confirmation تاع ال compte. كنا نخدموا مع كونكت، بدلنا اليوم مع فلوس. باش تختار باش تحط paiement par carte bancaire. تتعدى. تتعدى لل paiement، يتصبوا لك الفلوس. برافو برافو. Simplement. باهي مهدي، برافو. نعرف اللي انت déjà معناها ال mise à jour هذه ركحتها في النهارين اللي فاتوا باش نجموا نعملوا ال démo نتاعنا صحيحه. هذاك هو l'entrepreneur. مازالت mise à jour اخرى راهو. نحكي لك على ديما راهو les startups يقعدوا في les mises à jour. انا message اليوم نحب نعديه للعباد et surtout الادارة التونسية والبلديات، راهو les jeunes ينجموا يحلوا برشا مشاكل، وبالتكنولوجيا اليوم راهو تنجم ترتاح من برشا حاجات وتلم فلوسك façon pratique. والمواطن هذيش معناها جودة الحياة. احنا نحبوا جودة الحياة في تونس تولي طيارة، هي انك توفر des solutions كيما هكا à travers des entrepreneurs يعرفوا فاش قاعدين يعملوا باش يحلوا مشاكل كبيرة في البلاد هذيا وباش العباد تعيش شيخه، مش يفسد لي نهاري انا، واحد في شنغال يجي معناه يفسد لي نهاري ويبوظ لي دنيتي كلها. خويا، بيني وبينك انا des rendez-vous، انا نحترم، نخلص، تجيني ticket نتاعي، ناخذ زاد TVA نتاعي وناخذ ن collecter les taxes نتاعي وفاتورتي مريقله وكل شيء، voilà. ما خدمناش كان هذا راهو. ما خدمناش كان هذا. هذا توا ال partie disons les conducteurs. ما عادش عندنا برشا وقت راهو. Rapidement. خاطر هو راهو هذا podcast rapide. ال contrôle، خدمنا application de contrôle للبلديه باش contrôler، باش نعطيهم des tablettes، معناتها هذا في ال programme تاعنا عندهم dashboard يتبعوا les revenus en temps réel، معاها l'analyse de données الكل، كل نهج قداش يقفوا فيه، les rotations، حاسيلو toute. و surtout راهو ضد التحيل هذه خاطر بال GPS. En toute transparence. واضح. En toute transparence، الاسوام قاعدين، معناها نحن الفكرة نتاعنا اللي سوم يقعد هو بيدو، مش على خاطر جبنا solution بالتليفون. تكون الساعة بدينار تولي الساعة ب 1500. تكنولوجيا. ويمكن حتى اذا كان فما معناها غدوه بدينا نخدموا ونجمنا باش حتى نطيحوا في السوم، يبقى tant mieux. نحن نجمنا على الاقل نطيحوا في الوقت، ت consommer الوقت اللي تحب عليه. هي انا نقول لك حاجه، انا كي تعطيني solution كيما هكا fiable، والله انا personnellement مستعد نخلص ال double، juste تعطيني ما نقومش من القهوة ولا من réunion، خاطر راهو ساعات انا نبدا في réunion في المرسى ولا في centre urbain. نفس ال réunion. ليه؟ نقول خلي يعمل شنقال ب 45000، معناها 45. يتخلص فلوس. donc انا نخلص هنا 2000 من تليفوني خير. يتخلص الشنقال نتاعك، يا تفسد réunion خاطرك قمت خرجت مشيت جيت كذا. اي مهدي، فما solde gratuit، حاجة المتابعين نتاعنا، فما بونوس العباد باش يحلوا compte في ال date هذيا، شجعوا العباد باش تحلوا. انا هذا كله في ال programme، mais هذا وقتاش ما نجم نبدا نتكلم على حاجات هكايا كما نصحوا مع البلديات. مع البلديات، donc دعوه. نجم يكون un projet بالحق réel. وشنو طالب من البلدية انت اليوم؟ خلصوك؟ انا مانيش طالب حتى شيء من البلديه، الحاجة الوحيدة اللي طالبها من البلديات، فما des appels d'offres تو باش يخرجوا في المرسى سيدي بوسعيد، باش يخرجوا في يوف، معناتها اللزمه اللي موجودة توفى في جوان. اليوم الحاجة الوحيدة اللي طالبينها في les appels d'offres الجدد يدخلوا الرقمنه، مش يدخلوا بركي. يدخلوا الرقمنه، يقولوا حاجتنا ب solution تاع paiement mobile، خاطر نجم نكونوا نحن، نجم نكون شركات اخرى قاعدة تخدم ما في باليش بيهم. بالله خلينا نسالك سؤال. عندي فكرة انا. خلينا نسالك سؤال، كي تجيك انت اليوم الدولة تقول لك انا باش نشريها solution كامله. انا هذه ال proposition تاعي، هي ماهيش شري. انا لا لا لا، لا تقول لك انا اخرج منها انت، انا باش نشريها كاملة ونمدها للتوانسه. شكون اللي باش يعمل mise à jour؟ شكون اللي باش يتلهي بال لا بعد هما يعملوا معك contrat de maintenance. اي هذاك حاجة اخرى. نجم يا سيدي. فرحان ياسر بحضور مهدي بحذانا. سامحنا مهدي خاطر جيتني قداش مرة وجاوني des engagements et cetera. donc merci beaucoup مهدي، ان شاء الله العباد معناها تستفيد من الحاجة هذه. ديما نقول للناس راهو كان انت زاد عندك application تحب ت partager ها مع العباد، مرحبا بيك، تلقاو ال lien de réservation اسمه Live with عزام على الانستغرام تاعي. حاجة مهمة ياسر راهو partager فيديو هذايا مع اصحابك مع احبابك، حط commentaire شجع فيه اي entrepreneur يحط. télécharger. télécharger l'application bien sûr واستعملوها، راهو هذاك l'objectif. راهو بال feedback. قل لي علاش؟ على خاطر غدوه انت راهو باش يكون عندك شريكتك وباش يكون عندك مشروعك وباش تحب الناس تدعمك. donc اجا خلينا نزرعوا في الناس ثقافة الدعم وانه نستعملوا ون consommer يو ونشجعوا العباد، وان شاء الله بالتوفيق ليك مهدي و merci beaucoup، مرحبا بكم الناس الكل. merci beaucoup.